مساء الخير. بدنا نجاوب اليوم على سؤال كتير بنسأل عنه، اللي هو سؤال الكحة والسؤال لدى الأطفال. إنه في كتير أطفال أو حتى الكبار بالعمر بتعالجوا بشكل جيد للسؤال وبضل السؤال مستمر، حتى بعد ذهاب الالتهاب والحرارة السؤال يبقى مستمر. فإيش نعمل في هذول الأطفال أو ما هي الخطوة القادمة؟ أولا لازم نعرف إن السؤال هو عبارة عن وسيلة دفاعية، حيث أن الجسم يتخلص من الفيروسات وبقايا الالتهاب والمخاط عن طريق طرده من القصبات الهوائية أو من مجرى التنفس إلى الخارج عن طريق السعال. يعني السعال بيكون عبارة عن اندفاع للهواء أو للبقايا المخاط المتراكمة بعد الالتهاب إلى خارج الرئة. فهي أولا وسيلة دفاعية، حيث الجسم يدافع عن نفسه باستخدام السعال. هلا إذا كان السؤال مزعج أو السؤال بيستمر لفترات طويلة وبدنا نخفف منه، معظم أدوية السعال غير مستحبة في الأطفال للمعلومة، لأنها تثبط هذه الوسيلة المناعية أو الدفاعية. هذا إذا كان الطفل أقل من سنة أو أكثر من سنة، هناك بعض الوسائل اللي تحد من السعال. أولا إذا كان طفلك بسعل لأي سبب من الأسباب، سواء كان التهاب أو تحسس، يجب الابتعاد عن الأشياء اللي ممكن تؤدي إلى زيادة السعال، مثل الدخان داخل البيوت، استخدام مواد التنظيف ذات الرائحة الحادة، أو حتى رائحة القلي داخل البيت يمكن تزيد الكحة عند طفلك. إحنا بنبتعد عن جميع الروائح، سواء كانت هذه الروائح جيدة أو سيئة، عن التدخين الذي يمكن أن يزيد بنسبة السعال لدى الأطفال. في الأطفال الأقل من عام نستخدم بخاخات الأنف، لأنها مهمة جدا. للأسف الناس ما بيستخدموها، فكرهم إنهم شيء عادي، لا، هي أشياء أساسية في علاج حالات السعال والسيلان من الأنف، حيث أن فتح الأنف وتنظيف الأنف يقلل من ما نسمى بارتداد المخاط داخل الحلق وتهيج الحلق وبالتالي السعال. ممكن نخفف عن طريق تبخيرات المي والملح، اللي ما بدها صراحة طبيب. مي وملح لا يعد بالمنزل أو مش محضر بالبيت، هو المستخدم في المحاليل الطبية النورمال سلاين، قد يساعد ترطيبه بالجهاز على تخفيف السعال لدى الأطفال. من بعض الأساليب الأخرى المستخدمة لتخفيف السعال لدى الأطفال هو الاستفادة من البخار، يعني بخار المي السخنة، حيث أنه يشكل ترطيب للهواء، برضو يخفف من السعال. هلا أقل من عام لا نستخدم الأدوية، والعسل لا يمكن استخدامه لأنه قد يؤدي إلى إصابة الطفل بالبوتوليزم، وهو غير مستحب ولا يجوز استخدامه. الأطفال اللي من عمر عام وأكثر من عام في أساليب أكثر، ممكن استخدام